ابو هلال، ابو هلال. ها ابوي، خير؟ ثورة؟ لا. شنو، انقلاب؟ لا. حرب جديدة؟ لا. ايش رايد؟ اريد انبزر. شو تريد؟ بزر. خايب من ام ذاك، منين نجيب البزر بويا؟ من حرب حزيران اللي فشلتونا بيها؟ هسه لو جايبين مكان الدبابات والطيارات جير وسماد احسن من هالفشله. عباته وين؟ انا هذا المتطفل ابو الكاشي يهين كرامتي واقعد بدكانك. اخوي، والخطبه؟ الله كريم، عود يلا ولك شنو، يلا يلا. هاي ردتها، زلمة ناوي يمشي وياي للخطبه، اجيت انت وسويت لك سالفة وياي. بلاك هسه عوف الخطبه، اقول لك، اسالك سؤال. شنو؟ انا بشري ولا؟ اه، انت شو تقول؟ بروح اختك، احكي الصدق. عمي بشر بشر، بس تعالك هذا الى رباط. من كون انا بشر احد يرضاها عم عذيب مشغلني ببيته، اطبخ واكنس وامسح، انا نظف على المتر إيه. وولده يدخمون ببغداد في السيلمات. أخي شفات، ولا يهونون أخوة الفلح والمزارعين والعاطلين عن العمل وأصحاب العوايل المتضررة. شني، احنا خسرنا الحرب السبب وحيد فريد، وهو عدم وجود غايد محنك لديه الحدس الأمني والعنجهي والتقدم والاشتراكي. عريف هتلر هو عريف مثلي. لكن ابوي اقدم مني. احنا تطوعنا يا ابويا بسنة واحدة، بس إنه هو كان اكبر مني اي. وعلى ما اعتقد يا شفات، وارجو ان لا تخون الذاكرة، هو تنين عريف فرهود اي. فشني؟ السلام عليكم. عليكم السلام، وهلا هلا هلا ابو هلال، هلا هلا. شنو، اليوم العريف عنده محاضرة؟ اي نعم، كنت احكي لهم على حرب حزيران. اي، وروح ابوي لو الزعيم موجود، لا لا ابدا ما خسرناها. إيه. الله ابو الخير ابو هلال. الله ابو الخير، ابو الخير، ابو الخير. يلا ابوي، جيب الشاي لعمك، جيب الشاي لعمك. عافية عليك، عافية. عافية عافية عافية. ايه، كمل عريف سلطان. ايه، فعريف هتلر. ابوي، عن يا حرب كنت تحكي؟ بلاك على الاقل قول انا غريب ويتيم ووحيد. شوف اقول لك، موش بس انت غريب ويتيم ووحيد، انا هم. اي، بلاكة انت ما غسلت هدوم رجل امك. افا، ولو امي ما تزوجت بس ابوي. اقول لك عم الغاوي، انا اشتغلت ببيت عذيب كان فصلي، اطبخ وامسح واكنس، ومن يضيج خلقه يطيح لي دق بالعقال، احد يرضاها؟ وانت شنو جابرك تقعد وياه؟ اليتم. ياهو؟ اليتم. منين هذا؟ انتم لا تشوفون انا اضحك وياكم واتمزج، بلاكة وروح جدي شلاقي، انا وروح امي سميت هذيك ما تهنيت بعنيت، انا كل ليلة تمر علي اموت انا الف موته وانحب بسكت. بس اقول لك بطرت قلبي. يقول لك ليش تموت وما يتيتم، ولو مات ابوي لقاله الف عم، بس انا عمي مراويني لهم تارك سلفي يا نار قلبي. دريتو؟ ابوي، خير يا ستار؟ ابوي. شماله؟ ابوي العدم. شلون؟ ابوي انتلف. شنو هي؟ ابوي مات. اقول لك شو هذا، ابو ميت ويضحك. لا، موش يضحك. ها. يقول لك بلاكة الطير يرقص من شدة الألم. اقول لك وحيد شاياه كان قاعد يمي بالدكان. أنا غلام فندي يصير جني؟ وإنني بهذه المناسبة الأليمة والحزينة على قلوب شعوب الدسيم المهضومة اعلن رفضي لكل غايد ورئيس جمهورية ورئيس وزراء يفشلنا ويورط روحه بشغلة ما يقدر عليها ويفشلنا أمام شعوب العالم الوغوغية. كما أنني من هذه القهوة المباركة بقيادة أخي وصديقي شفات أقول لقد جاوز الظالمون المدى. وكم هذا يا جاي لاجي؟ ابوي، هذا حس مدلول اخوي. قالوا لك؟ اظن الثورة صارت، اظن. ابو هلال، سمع شيء انت؟ ولك شنو هاي؟ يا ابويا. ها. يا أبويا. اجا اجا بيها. ها ولك شمالك؟ ثارت الثورة، ها ثارت. ثارت والجديل كلش عزيز. يا هالمات ولك. انت. انا. ابويا الحق طلعوك تقاعد. اخوك ابويا. ابويا ابويا، انا مش هشيله، مش هشيله، مدلوله مدلوله، وتشيله وعشيل وقعدت مكه عشيله. ابويا فعريف هتلر. انا اقدم منه. Bye.